Bonjour chers économistes, مرحبا بكم في l'épisode الثالثة من لا سيري ديال financement et paiement internationaux. Donc هاد l'épisode هادي العنوان ديالها هو لي ريسك بارتي الثانية. حيت ديجا في ليبيزود الثانية هضرنا على لا بارتي الأولى من لي ريسك. دونك هاد لو كور هذا بيان سور réalisé par la chaîne YouTube DS. دونك نبداو بان بتي رابيل نشوفو فيه شنو هضرنا على شنو هضرنا ديجا في لي زيبيزود اللي دازو. دونك كنا شفنا في اول ايبيزود كنا درنا اون بريزونطاسيون جينيرال ديال لو موديول ديالنا، هضرنا فيه على اش كيهضر هذا لو موديول هذا، شنو كنقراو فيه، شنو هما لي كومبيتونس اللي غادي نكتسبوا من هذا لو موديول هذا. دونك هضرنا اوسي على لو بلان ديالنا، قلنا لي شابيتر اللي عندنا 3 شابيتر، لي ريسك، لي مويان دو فينانسمون اي لي مويان دو بايمون. واخر حاجه شفناها في لا دوزيام ايبيزود هضرنا جينيرال، قلنا كو انا لونتربريز فاش كتبغي دير اون اوبيراسيون على الانترناسيونال كيكونوا عندها deux opérations, soit opération d'achat ou la opération de vente, importation exportation. Donc فاش كتبغي دير soit l'importation ولا l'exportation كيكونوا قدامها دي بزاف ديال لي ريسك. دونك جينيرالمون 4. دونك هضرنا على لو بروميير ريسك اللي هو لو ريسك كوميرسيال. في هاد ليبيزود هادي غنهضروا على لو دوزيام ريسك اللي هو لو ريسك بي. نشوفوا شنو هو هاد لو ريسك بي. دونك imaginons que une entreprise ولا هاد l'entreprise اللي حنا خدامين معاها بغينا نعاونوها باش دير هاد لوبيراسيون ديالها باش تيفالوي هاد لو ريسك هذا، كاينه فواحد لو بيي مثلا المغرب. دونك هاد الشركه موجوده في المغرب، دونك بغات تتعامل مع واحد سوا كليان ولا فورنيسور، بدوز بدير اوبيراسيون في ان اوتر بيي بي اللي هو ان بيي étranger. سو بو يكون غير الجيري مثلا ولا المهم ان اوتر بيي من غير المغرب. دونك عندها دوز اوبيراسيون قلنا كدير سوا اوبيراسيون داشا مع لي فورنيسور، سوا اوبيراسيون دو فونت مع لي كليون. دونك في كلا الحالات دونك غتعامل مع واحد السيد في ان بيي اترونجي. دونك اونتر لي دو بيي كاينه واحد لا ديستانس. ما كنهضروش مثلا على لا ديستانس جيوغرافيك مثلا بوحدها، بحال مثلا ما بين المغرب والجزائر كاينين دي فرونتيير دونك جيران. دونك ما كايناش دونك ما كنشوفوا حنا ما كايناش مثلا واحد لا ديستانس ما بين لي بيي، ولكن ما بين السيد لونتربريز والكليان كاينه اون ديستانس غدوز السلعه من المغرب للجزائر، غاديباسي لي فرونتيير. دونك كاينه واحد لا ديستانس اللي هي جيوغرافيك بوليتيك نسموها كيف ما بغينا نسميوها. دونك كاينه واحد لا ديستانس ما بيناتهم. دونك وهاد لا ديستانس هادي علاش كنقولوا كاين هاد لا ديستانس هادي، بيسكو كنمشيو من بي ا لبي بي كيتبدلوا عندنا لي نورم لي لوا بزاف ديال الحوايج. دونك لي ديفيرون ريسك لي كاينين خصنا نردوا لهم البال. كاينين ديجا لي بلوز امبورطون كاينين جوج. غنشوفوا مثلا الاولى هي لا سيتوياسيون بوليتيك، والثانيه هي لا سيتوياسيون ايكونوميك. دونك لا سيتوياسيون بوليتيك شنو فيها مثلا فيها لا ستابيليتي، كنشوفوا لا ستابيليتي بوليتيك ديال هذاك لو بيي، لا ستابيليتي غوفرنمونتال او لا ليجيسلاسيون دونك القانون. سينون في لا سيتوياسيون ايكونوميك كنشوفوا لا ستابيليتي ايكونوميك و ليشانج. دونك نهضروا شويه على لا سيتوياسيون بوليتيك ونشوفوا هادشي اللي شفنا فيها. دونك لا ستابيليتي بوليتيك دونك هما غنشوفوا لي بيي اللي لا بوليتيك ديالها الي ستابل، دونك ما عندهاش الحرب، ما فيهاش الحرب. دونك ما غنمشيوش اكزامبل، ما غنمشي لي بيي اللي سون انستابل بوليتيكمون، دونك بحال سوريا، افغانستان، العراق ايتترا. دونك هادو عندهم الحرب، دونك السياسه ديالهم ما مستقراش، عندهم مشاكل سياسيه. دونك تقدر تكون غير حرب اهليه، ماشي بالضروره تكون بحال مثلا بحال كيف كاين في واحد لابارتي في السعوديه ولا في ايران. دونك اون فوا كاينه الحرب دونك سي اون ستابيليتي بوليتيك. دونك علاش انا ما غنمشيش لهذا سميتو لهذا الدول هادو كيكون فيهم حتى الاضراب حتى هو. دونك يسوبو اننا نتعامل مع فورنيسور ولا مع كليان، نعطيه السلعه للكليان وما يخلصنيش، نعطيه ان ديلي دو ريغلومون، ولا فورنيسور نسبق ليه الخلاص ونعطيه ان ديلي دو ليفريزون، يعطيني ان ديلي دو ليفريزون ما نسبق ليه فلوس على يسبق ليه السلعه. يسوبو في هذيك لا بيريود في وسط هذاك لو ديلي توقع شي حاجه، هذاك لوزين تاع داك الفورنيسور يتفرقع، هذاك الفورنيسور يموت ما يعقلش عليا، ولا هذاك الكليان حتى هو يطرى ليه لا ميم شوز ما يعقلش عليا. دونك تقدر توقع مشكل. يقدروا مثلا يتبدل لا بوليتيك، يسدوا الحدود، دونك ما باقيش يدوز السلعه ولا ما باقيش يدوز لو ترانسفير ديال الفلوس وداكشي. دونك تصدق انا ضايع في الفلوس. دونك ما كنمشيش لان بيي اللي انستابل بوليتيكمون. دونك كاينه لا ستابيليتي غوفرنمونتال، الناس اللي عندهم الحكومات ديالهم عندهم غير مستقره. بحال مثلا مصر اشاك فوا كيبدلوا الرئيس. ليبيا حتى هي
تونس. دونك هادو دي بيي اللي ما كنعرفوش حنا امتى غتبدا الحكومه، ولا تبدا الحكومه غيتبدلوا معاها بزاف ديال الحوايج. دونك هنا غادي خاصني نرد البال لراسي مزيان. دونك كاينه لا ليجيسلاسيون، دونك لي لوا اللي هي قانون لي لوا بور لو ترانسفير دو دوفيز. مثلا انا تاع واحد الدوله كي تيديروا البلافون باش انك تخرج الدوفيز منها. كل واحد عنده مثلا واحد 4 المليون مثلا في الشهر. انا ما يمكنش انا نتعامل مع واحد السيد اون اوبيراسيون اللي فيها 4 المليون في الشهر، ولا الاوبيراسيون اللي فيها 4 المليون. دونك غنتعامل باون اوبيراسيون اللي قل من 4 المليون باش انا نضمن فلوسي، حيت الا في 4 المليون غيخصني نتسنى بزاف ديال الوقت. دونك حتى هادي خصنا نردو ليها البال. دونك نشوفو دابا لا سيتواسيون ايكونوميك. لا سيتواسيون ايكونوميك عندنا سيتواسيون ايكونوميك ستابل. دونك خص تكون عندنا لا سيتواسيون ليكونومي ديال هذيك الدوله تكون مستقره ولا فورت. مثال تاع الناس اللي عندهم مشاكل في الاقتصاد ديالهم هي اليونان، عندهم ازمه. كاينه زيمبابوي عندهم ايبر انفلاسيون، دونك عندهم انفلاسيون كبيره بزاف. كاينه مثلا مصر عندهم الشوماج. دونك بزاف ديال المهم كاين كل دوله عندها مشاكل اقتصاديه ديالها، ولكن كنشوفوا حنا اللي دوك المشاكل عندهم بساط قلال، لو دوغري قلال. كاين نشوفوا لا ليبر ايشانج. دونك واش هما متفقين مع لا ليبر ايشانج ولا لا، ومع الدوفيز عاوتاني واش انهم كيخرجوا الدوفيز ولا لا. نشوفوا دابا دي autres risques liés le risque payé. Donc on peut considérer le facteur naturel comme un risque. Le cas des pays qui sont reconnus par la fréquentation des catastrophes naturelles. Donc هنا كنهضروا على الكوارث الطبيعيه. دونك الفاكتور ناتوريل دونك كيتعلق بالكوارث الطبيعيه. دونك هنا كنعتبروا ان الدول اللي معروفين بواحد التردد كبير ديال الكوارث الطبيعيه انهم كيشكلوا لنا ان ريسك بيي، كيدخلوا في نطاق الريسك بيي. بحال مثلا اكزومبل ديال الجابون. الجابون معروفه بانها كيترددوا عليها الزلازل، معروفه بالزلازل. دونك حتى جاو فيها بؤر ديال الزلازل كبيره بزاف. دونك نقدر نتعامل مع فورنيسور نعطيه نسبق ليه الخلاص، ما يجي في نسبه ديال الصلاح تيضرب زلزال يهرس ليه يضرب الزلزال هذيك المدينه اللي فيها داك الفورنيسور يمشي ليه لوزين ديالو. دونك هذاك الفورنيسور غيغبر. دونك انا مشات لي فلوسي. لا ميم شوز بور ان كليون. دونك كليون صيفط ليه السلعه زلزال بغى يغبر، دونك مشات لي انا فلوسي. دونك لو فاكتور لو ريسك بيي حتى لو ريسك ناتوريل حتى هو مهم بزاف. دونك دابا غنشوفوا دابا كيفاش نعرفوا لي ريسك بيي. دونك حنايا اوني با زعما اوبليجي باش اننا نشوفوا كل دوله غنقراو عليها مزيان شنو هما لي ريسك ديالها. لا، كاينين دي زورغانيزاسيون اللي متكلفين بهذا الشيء كيديروا كلاسيفيكاسيون ديال لي ريسك ديال لي بيي على حساب سولون لي ريسك. كاينه لاكوفاس شنو كدير؟ كتكلاسيفي لينا لي بيي دو موند كاملين على 4 ديال لي كاتيجوري: كاتيجوري ا، كاتيجوري بي، كاتيجوري سي، كاتيجوري دي. ياك في كاتيجوري ا مثلا لي بيي اللي محطوطين فيها لو ريسك عندهم 25%. مثلا هاد لي بورسونتاج اللي غنعطيكم راه غير دي زيكزامبل. دونك كاتيجوري ا قلنا لو ريسك الماكسيموم كيوصل 25%. بي كيوصل لو ريسك حتى 50%، ما بين 25 حتى 50%. الكاتيجوري سي ما بين 50% حتى 75%، ولا كاتيجوري دي ما بين 75% حتى 50%. واخا مزيان. دونك هنايا درنا كلاسيفيكاسيون فيرتيكال. دونك كتعاود دير عاوتاني اون كلاسيفيكاسيون اوريزونتال في كل جروب. في كاتيجوري ا كتقسم لينا ا1 ا2 ا3 ا4. دونك ا قلنا الكاتيجوري ا قلنا لو ريسك من 0 حتى 25%. دونك غادي نشوفوا ا1 هو لو موان ريسكي، بيي موان ريسكي. لي بيي قلنا مثلا غنشوفوا الميريكان غنلقاوها في ا1. دونك موان ريسكي، لو ريسك عندها مثلا من 0 حتى ل 5%. ا2 من 5 حتى مثلا حتى 12%. ا3 من 12 حتى ل 19%، و ا4 مثلا من 19 من 20 حتى 25. دونك كاتيجوري بي عاوتاني بي 1 من 25% حتى ل 29، بي 2 من 30 حتى مثلا حتى 34، غادي نروحو حتى ل 50%. كاتيجوري سي لا ميم شوز، كاتيجوري دي لا ميم شوز. دونك هادي كلاسيفيكاسيون اوريزونتال. غنشوفوا الاورغانيزم الثاني اللي هو لو سي دي او. لو سي دي او اللي هي اورغانيزاسيون ديال كوبيراسيون اي دو ديفلوبمون ايكونوميك. دونك هادو كيقسموا لينا سولون دي كاتيجوري. كتكون كلاسيفيكاسيون غير فيرتيكال من 1 حتى ل 7. كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 4 5 6 7. دونك بيي لي موان ريسكي كيكون في 1، لو بلو ريسكي كاين في 7. دونك حنا كننزلوا من 1 حتى ل 7 ولو ريسك كيطلع.
دونك هنا يسوفي حنا بغينا نتعاملوا مع واحد الفورنيسور ولا مع واحد الكليان، غنشوفوا لا ناسيوناليتي ديالو، هذا فين كاين هذا الفورنيسور، كاين في مثلا كاين في الطاليان، غنشوفوا على حسب حنا بغينا لا كوفاس ولا لو سي دو، غنشوفوا ليطالي فين كاينه. دونك غنلقاو ليطالي مثلا في ا، دونك ملي غنمشيو ل ا غنشوفوا عاوتاني واش ا 1 ا 2 ا 3 ولا ا 4. الا بغينا نشوفوا لو سي دي او على حسب لو سي دي او غادي نمشيو غادي نشوفوا واش كاينه في 1 2 3 4. الا كان فيها لو ريسك بزاف ما غنتعاملش، كانت موا ريسكي غنشوف لي ريسك اللي فيها، غنحاول نلقى لهم دي سوليوشن وغادي غادي نتعامل معاها. وصلنا دابا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. دونك باش ما نطولش عليكم، ليبيزود الثانيه اللي جايه غنهضروا فيها على لو ريسك ديال لو طو دانتيغي. دونك الناس اللي مازال ما تفرجوش في لي زيبيزود اللي دازو، نحط لكم لي ليان ديالهم في الديسكريبسيون، تفرجوا فيهم باش تبقاو متبعين لو كور ديالنا. دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين، ديروا جيم او بارطاج لا فيديو مع الناس اللي كيقراو معكم، ولا عندكم اون كيسيون حطوها ليا في كومونتير باش نجاوب عليها. دونك غنحبسوا لا فيديو ديالنا هنايا، نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله.